انا غادي نمشي، ما نكذبش عليك. فين غتمشي؟ غادي نمشي ان شاء الله غادي نمشي لاوروبا، ما نكذبش عليك. وعلاش غتمشي لاوروبا؟ غادي نمشي نقلب على راسي ونمشي نخدم على راسي، حيت هنايا فهمتي دابا حنا ضايعين كما كانوا. بالنسبة لي انا ضايع هنايا، ما عنديش السكن، ما عنديش الوليدات، ما عنديش هادي. غادي نبقى غير فهمتي ندمر في راسي. اللهم ما كاينش اللي يديها فينا، ما كاينش في هذه البلاد، ما كاينش فهمتي. الاسعار زايده، فهمتي. الناس اللي لاباس عليهم راه كاين اللي عنده الفيلات، كاين اللي عنده الناس بخير وعلى خير، ولكن حنايا بالنسبة للشباب اللي بحالي انا مكرفسين بواحد المعنى الكلمه، ما كاينش اللي غادي يحس بينا حنا. واش تفكر بالهجرة السريه؟ ماشي هجره، ولكن غنمشي قانونيا انا، ماشي غنمشي مثلا حراق ولا هادي، انا غنمشي قانونيا. قانونيا؟ اه قانونيا، ندبر على راسي، غادي نمشي ان شاء الله. وانا غادي عندي كما كنقولوا عندي الحرفة ديالي. الحرفه؟ آه. اشي الحرفة ديالك؟ الحرفة ديالي بناي. بناي؟ بناي. شحال ديال المدة وانت خدام بناي؟ خدام تقريبا هذه واحد 20 سنة. 20 سنه. واش مزوج؟ لا مازال. علاش؟ ما عنديش السكن. والسكن هو كل شيء. ايوا السكن كما كنقولوا راه هذه حاجة باينه، هو كل شيء. فين غنسكن؟ نسكن عند الناس؟ لا. نكري، وانا خدام كما كنقولوا في واحد ال domaine ديال البناء هنا في المغرب غير مؤقت، نقدر نخدم هذه السيمانه، السيمانة الاخرى ما نخدمش باش ما نخلص كرانا. شحال ال salaire ديالك في المغرب؟ ال salaire كاينه 100 100 فهمتي، من 120 درهم حتى ل 130 درهم. ما كافيكش 120 درهم؟ ما قدانيش. ما قداكش؟ ما قدانيش. عندك الوالدين؟ آه ضروري. يعني قايم بالواجب مع الوالدين؟ آه الوالدين داك الشيء اللي كنقسموه معاهم، حنا خاسرين خاسرين، كان شوف قد خاسرين قد ما خاسرين، الوالدين ما غاديش نفرطوا فيهم حنا. ماشي شي بنت الناس تعاونت معاك تكون خدامه؟ لا واخا خدامه هي ممكن عندها خدمة مزيانه، ولكن انا ما عنديش خدمة مزيانه. ما تبغيش انت البنت تخدم؟ لا تخدم، ولكن كما كنقولوا الا كانت توظيف وهذه، ولكن كما ما غاديش تقابلك انت كما كنقولوا خدام بواحد كما كانوا فهمت واحد ال salaire. اه بواحد ال salaire ناقص بزاف ماشي مشكل المراة تعاون الراجل. وماشي بالوريقات، ماشي هذه ماشي مشكل المراة تعاون الراجل. ماشي مشكل المراة تعاون الراجل، ولكن خاص يكون عندكم خدمة زوينة بجوج، فهمتي؟ هذا هو اللي كاين. ماشي مثلا انت تخدم هاد السيمانة وتريح السيمانة الاخرى وهي خدامه. واش نقولوا باللي غادي يكونوا مشاكل. واش نقولوا باللي دابا الزواج ولا بحال المشروع، يعني خصك تكون انت خدام وهي خدامه، ماشي بحال الناس الاولى ما تكونش هي خدامه ويكون هو خدام. شوف بالنسبة لهنا في المغرب، الا عندك مثلا خدمة مزيانه ممكن هي ما تخدمش كاع، ما عندكش مشكل.